مساء الخير زين غالية دالي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الا راكي حابة عطر رجالي يكون سكسي والريحه تاعو تشد، وكي يديروا الزوج تاعك ولا خطيبك ولا العشق تاعك تقدري ما لو كان تصيبي ما تبعديش منه كيما راهي صاريت ليا انا. هو c'est vrai قديم العطر هذا، بصح يقعد toujours le meilleur تاع les meilleurs. الا راكي تايهه عندك anniversaire ولا عيد تاع زواجكم وحيرة واش تشري cadeau للزوج تاعك ولا عطر، اي عطر اللي تختاريه، تبعيني نوريلك زوج عطور لي vraiment انا autant que امراة نموت عليهم كي يديرهم الزوج تاعي. toujours من عند سيفورا. العطر الاول من عند ديور، قسمه فتحته باش ما يجيش الفيديو طويل. Dior Homme البنات، هاد العطر تحفة، Dior Homme Intense البنات، بزاف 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 خيالي. قلت لكم pourtant قديم بصح نموت عليه كي يديروا الزوج تاعي. فات c'est des goûts، انا ال goût تاعي هذا، وكاين هذا Dolce and Gabbana le King تاني بزاف يعجبني. Et voilà، ان شاء الله تكونوا استفدتوا البنات.